Salut les amis, j'espère que vous allez bien. معكم زيتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. الا كنتي اول مره تشوفوا القناه ديالي تنقول لكم مرحبا بك. القناه ديال احمد زيتي الهدف ديالها تعليمي 100%. ما تنساش تابوني وتفعل الجرس باش يوصلك ديما الجديد. الناس اللي ديجا ابوني تنقول لكم ميرسي بوكو على الكونفيرونس ديالكم، ميرسي على الكومونتير الزوينين اللي تخليوني موتيفي وتنبحث ونقلب ونجاوب على البوزوان ديالكم، على الاحتياجات ديالكم. تنحاول ندير الماكسيموم بوسيبل باش ان شاء الله تعم الفائده عند كلشي وكلشي يتعلم لا لونغ فرونسيز بواحد لا ميثودولوجي اللي هي سامبل افيكاس ان شاء الله باذن الله. الوغ اوجوردي ان شاء الله واحد الدرس اللي مهم. حاول تشد ورقه وستيلو ولا حاول تشد واحد الكايي ولا واحد لاجوندا وتقيد كاع لي زانفورماسيون اللي غادي يكونوا حيت مهمين بزاف وغادي يفيدوك او نيفو ديال لا كومونيكاسيون. غادي نوريك دي ميثود دي تروك اللي هما سامبل باش تكومونيكي لا لونغ فرونسيز تو سامبلومون. واخا تكون غير مبتدئ غادي تقدر ديباني راسك وتبدا تقول دي فراز من هذا النهار هذا. ما عليك غير جبد ورقه وستيلو ولا تجبد شي اجنده وتقيد لي زانفورماسيون اللي غادي يكونوا هاد المعلومات اللي غادي نقول لكم. قيدهم، حفظهم، بدا تعاودهم، قيدهم، حفظهم، بدا تعاودهم. هكا غادي ان شاء الله تميتريز لا لونغ شويه بشويه ان شاء الله تزيد لقدام. غادي نبداو على بركه الله باش نفهموا لا لونغ فرونسيز ولا لا كومونيكاسيون. لا كومونيكاسيون بصفه عامه شنو هي؟ سو سون دي كيستيون اي دي ريبونس، اسئله واجوبه. انا ان شاء الله غادي نحيدوا البارتي ديال الكيستيون من بعد ونرجعوا لها. دابا غادي نعطيك الاجوبه كيفاش دير تجاوب تو سامبلوم بواحد لا ميثودولوجي اللي هي سامبل. غير ركز معايا نعطيك السر. غادي ناخذوا نخدموا اليوم 5 ديال الافعال، 5 ديال الافعال الرئيسيه غادي نخدموا عليهم وبهم ان شاء الله غادي تقول دي فراز سامبل بكل بساطه. غادي نبداو بلو فيرب. اول فيرب غادي نبداو به هو لو فيرب افوار. لو فيرب افوار، لو فيرب افوار عقلوا انتم غادي ناخذوا غير واحد اللعيبه حيت انا فاش غادي نهضر عليا ولكن حنا غادي ناخذوا في 3 ديال الحاجات. لو فيرب افوار هانتوما تابع معايا نعطيك السر. حل معايا دماغك. لو فيرب افوار شفتوا؟ لو فيرب افوار الصرف ديالو في البريزون تنقولوا جي tu as, il ou la elle, là. J'ai, تتعني تابع معايا نتابع. عندي عندي tu as عندك. il ولا elle عنده ولا عندها. alors c'est simple. نقولوا j'ai عندي tu as عندك il عنده الا عندها. الوغ شي حاجه اللي سامبل خصك تعرف بان لو فيرب افوار تيتستعمل فاش نبغي نقول انتبه معايا هو فعل الملكيه. الملكيه فاش نبغي نهضر على 3 ديال الحوايج رئيسيين. هاد 3 ديال الحوايج الرئيسيين شنو هما؟ انت ولا عطيك السر. فاش نبغي نقول باللغه العربيه عندي تنتمنى ان يكون تيبان لكم. فاش نبغي نقول فيا وفاش نبغي نقول السين. الوغ شنو هو؟ هانتوما ركزوا معايا نعطيكم السر. تنتمنى ان يكون تيبان لكم هذاك الشيء كله. فوالا انتبهوا معايا نعطيكم السر. الوغ فاش نبغي نقول عندي ولا فيا ولا السين تو سامبلومون ركزوا كيفاش غادي نقولوا. مثلا فاش نقول عندي مثلا هانتوما هادي نديرو نهبطوا لتحت هاد الاسهم هادو نديرهم. مثلا عندي تنقول لك عندي سياره تنقول لك جي اون فواتور. جي اون فواتور. جي اون فواتور. عندي سياره. الا بغينا نقولوا فيا مثلا تنقول لك فيا الصهد تنقول لك جي شو. فاش نبغي نقول لك السين تنقول لك جي 29 شو بكل بساطه. الوغ لو فيرب افوار شنو هو؟ فعل الملكيه. تنستعملوه في 3 ديال الحوايج اساسيين فاش تبغي نقول عندي، فاش نبغي نقول فيا ولا فاش نبغي نقول السين. هانتوما فاش نبغي نقول عندي مثلا تنقول لك جي اون فواتور. جي ان ستيلو. فهمتوا؟ عندي هذا فيا. مثلا جي شو فيا الصهد. جي فخوا فيا البرد. جي فان فيا الجوع. جي سواف فيا العطش. واش فهمتوا؟ جي سومي فيا النعاس اكسيتيرا. وهنا السين تنقولوا جي 28 جي 29 جي 14 جي 40 اكسيتيرا. يعني سي سامبل اي كوريكت. يعني انت شنو تمشي تدير؟ تتعرف هذا الفيرب هذا وتتولي تزيد حدا شنو تزيد حدا غير لاحظتوا هانتوما تزيد حدا غير كلمات باش يعطيك معنى للجمله. تقدر تقول tu as اون فواتور. عندك سياره. مثلا هنا ما تقولش tu as شو. مثلا tu as شو فيك الصهد. نقدروا نقولوا tu as شو فيك الصهد. tu as 28 ولا tu as 29 في عندك 29 ولا عندك 28 ولا. واش فهمتوا ولا فهمتوش؟ تنظن بان الفكره باينه. الوغ هذا لو فيرب افوار هذا هو الاستعمالات ديالو. حاولوا تقيدوه لا السر باش نشوفوا الفيرب الثاني اللي حتى هو مهم بزاف
غادي نمسح. حاولوا نتوما توقفوا لا فيديو، غادي نمسح وغادي نكملوا ان شاء الله. ركزوا معايا ان شاء الله، غادي تخرجوا فاهمين من هاد لا سيونس هادي ديال اليوم. ما عليكم غير تبارطاجيو لا فيديو باش ان شاء الله كلشي يستافد. الوغ لا دوزيام فيرب ولا لو دوزيام فيرب اللي غادي نختارو ان شاء الله اللي هو اتر. لو فيرب اتر. لو فيرب اتر الدراري تو سامبلومون تا هو لو فيرب اتر تنقولوا له فعل الملكيه. الملكيه تا هو الاستعمالات ديالو شنو هي؟ فعل الملكيه شنو هو؟ فعل الملكيه فاش نبغي نهضر على شي حاجه تنملكها، الاستعمالات ديالو غادي نقسموها لجوج ديال الاستعمالات رئيسيه. الاستعمالات ديالو غادي نقسموها لجوج ديال الاستعمالات رئيسيه. فاش نبغيو نهضروا على شي حاجه، انتبه، فاش نبغي نهضر على شي حاجه نفسيه، ها هي شوف معايا، نفسيه ولا جسديه، عقل، نفسيه ولا جسديه. فاش نبغي نهضر على شي حاجه نفسيه ولا جسديه غادي نشوفوا لا كونجيغيزون ديالو في البريزون تا هو. مثلا تنقولوا شوف معايا، تنقولوا جو سوي، جو سوي، تنقولوا tu es، تنقولوا il ولا elle، elle est. فوالا هذا هو الصرف ديالو. تنقولوا جو سوي انا، tu es انت، il est هو، elle est هي. الوغ هذا هو الصرف ديالو. نبغي نرجعوا لهنا. نفسيه، نفسيه بحال شي حاجه نفسيه تتحس، وجسديه شي حاجه تتبان في مظهر الجسدي، فهمتوا؟ الوغ هنايا كيفاش لي فراز اللي غادي نقولوا، مثلا نقولوا بحال هكا اون فراز، مثلا غادي نقول لك جو سوي، جو سوي triste. Je suis triste. شنو هي جو سوي تريست؟ انا عقلت جو سوي انا حزين، انا حزين. هذه حاجه نفسيه، هذه تنحس، تتحس. واش تتبان؟ ما تتبانش. الوغ تنقول جو سوي تريست، جو سوي heureux، جو سوي mécontent، جو سوي مثلا جو سوي malheureux اكسيتيرا. كاينين بزاف شنو تقول. اذا شفتو تزيد انت، تزيد غير الكلمه، تزيد غير الاحساس. فهمتي ولا فهمتوش؟ تزيد شنو؟ غير الاحساس. برافو مع المثال. غادي نشوفوا الحاجه الجسديه. الحاجه الجسديه مثلا تنقول لك مثلا جو سوي grand، جو سوي grand. انا كبير، انا كبير، جو سوي grand. الوغ جسدي، grand كبير راه جسدي، راه تيبان. جو سوي بوتي، انا صغير. جو سوي gros، انا ضخم، ولا انا بحال هكا، انا بحال غليظ المهم، ولا ضخم، ولا بحال هكا. جو سوي grosse، انا ضخمه. هذه في المؤنث. واش فهمتوا ولا فهمتوش؟ يعني هنا تنهضروا على شي حاجه تتبان بالعين المجرده اللي هي جسديه، وهنا تنهضروا على شي حاجه نفسانيه. نقدروا نقولوا tu es heureux، انت سعيد. مثلا il est مثلا il est heureuse، elle est heureuse، هي سعيده. نقدروا نقولوا باغ اكزومبل عاوتاني tu es petit، انت صغير. ولا نقدروا نقولوا il est مثلا il est grosse، elle est grosse، هي كبيره. ولا فهمتوا؟ هي ضخمه. الوغ عقلوا الدراري شنو تستعملوا، ولا لاحظتوا شنو تنديروا غير لو فيرب تنزيدوا حداه كلمات. اغلبيه تيمشيو معاه هذا، تيمشيو معاه لي زادجيكتيف اللي هما الصفات. اغلبيه لو فيرب اتر تيخدموا لنا معاه لي زادجيكتيف، لي زادجيكتيف. فهمتوا ولا فهمتوش؟ لي زادجيكتيف بحال جونتي، بحال تريست، بحال اكسيلون، بحال اوبتيميست، بحال بيسيميست. كاينين بزاف ديال لي زادجيكتيف. راه عندي ديجا واحد الدرس لايحو ديال لي زادجيكتيف. هذا هو لو فيرب اتر، وهذا هو ليتيليزاسيون ديالو. يعني حاولوا تقيدوا هاد الحوايج. هذا غادي نشوفوا فيرب اخر، غادي نشوفوا فعل اخر. عليك غير تبارطاجي لا فيديو باش كلشي يستافد ان شاء الله. حتى ندير واحد ليفور بغينا كلشي يستافد ان شاء الله. وتانا فاش نشوف ان الناس تستافد ولا فيديو تيتشاف، انا تنتحفز وتندير حوايج اخرين اللي غادي يقدروا يفيدوكم. غادي ناخذ دابا ان شاء الله واحد الفيرب اللي سميتو لو فيرب فولوار. فولوار هو، فاش نقول لك لو فيرب فولوار هو الاراده. المهم سمحوا لي، الإرادة سميتو بحال هكا، الإرادة، الإرادة، فعل الإرادة. مثلا الصرف ديالو في البريزون تنقولو، شوف معايا، تنقولو جو فو، جو فو. تنقول لك tu veux. مثلا il ولا elle veut. انتبهوا اكس اكس تي. جو فو انا اريد، tu veux انت تريد، il veut هو يريد، elle veut هي تريد. الوغ هذا هو لو فيرب فولوار، هذا هو لو فيرب فولوار ولا كونجيغيزون ديالو في البريزون. شنو مثلا تنقول لك باغ اكزومبل، تنقول لك جو فو، جو فو مثلا je veux un café. Je veux un café noir. أريد قهوة سوداء، ولا بغيت قهوة كحلة. فهمتوا ولا فهمتوش؟ أريد. تنقول لك مثلا tu veux، نسولو مثلا tu veux quelque chose.
quelque chose. لاحظتوا tu veux quelque chose تريد شيئا مثلا غادي نقول لك il veut partir. هو يريد الذهاب. انا عقلوا على ما نعرفكم نسترشدوا شنو تنزيدو غير كلمه وتعطيني المعنى للجمله وهذا المعنى تيعطيني اون فراز اللي هي كوريكت 100%. واخا تكون ديبيطون شنو تتعرف غير لو فيرب كيف وريتك شنو تزيد عليه اخويا ولا اختي غير شنو هو الكومبليمون باش تعطيني اون فراز اللي هي كوريكت 100%. غادي نشوفوا لو كاتريام فيرب ان شاء الله. Alors, غادي نصحوا باش توقفوا لا فيديو تقيدوا. غادي نشوفوا لو كاتريام فيرب فوالا اللي هو لو فيرب. مثلا ناخذ لو فيرب سافوار. مهم هذا لو فيرب سافوار. لو فيرب سافوار هو المعرفه. تنقول لك المعرفه. لو فيرب سافوار هو المعرفه. تنعرف شيء ما ولا فهمتوا. تنقول لك باغ اكزومبل الصرف ديالو جو سي. Tu sais. Non, désolé. Je sais. Voilà, tu sais. Alors ركزوا معايا نعطيكم بزاف. جو سي تو سي. انا اعرف انت تعرف. كاين هو يعرف. المهم حنا حيت مازال اغلبيه تنخدموا غير بهاد جوج الاولى ولا بوحده. المهم ماشي مشكل. المهم انت حتى ديما تبقى تهضر على راسك. فهمتي تبقى تهضر على راسك. فهمتي كاينه جو سي تو سي il sait nous savons vous savez ils savent. لا عقلوا عليهم هذه لا كونجيزون ديالهم ماشي مشكل واخا ما تعرفوهاش دابا سي با غراف. المهم تعقلوا لي غير على جو سي هي انا اعرف. مثلا تنقول لك بحال هكا نعطيك لقطه شوفوا معايا. تنقول لك باغ اكزومبل جو سي ناجي. انا اعرف السباحه. الا بغيت نقول لك مثلا شي حاجه مثلا تنقول لك النفي ديالها تنقول جو نو سي با كويزيني. Je ne sais pas cuisiner. أنا لا أعرف الطبخ. أنا لا ne pas. لاحظتوا ما لاحظتوش يعني تقدر تقولها تنعرف تقدر تقول ما تنعرفش شي حاجة اللي هي سامبل. هذا هو لو فيرب سافوار. أنا درت تنعطيك الكرة في التيران ديالك. أنت شنو خصك تحفظ؟ أنت عاقل غير على هاد اللعيبات وشنو تحفظ لي كومبليمون اللي غادي تقدر تبدا تزيدهم. فهمتيني؟ تقدر تبدا تزيدهم باش لا فراز ديالك تولي عندها معنى. تتمنى أن هادشي يفيدكم ويجيكم ساهل. فهمتوا ولا فهمتوش؟ غادي نشوفوا إن شاء الله السانكيام ولا الآخر. غادي نشوفوا آخر فيرب. تابعوا معايا. ناخذ لو فيرب devoir. لو فيرب devoir بحال الواجب تقريبا المعنى ديالو. وجب يجب. فهمتوا ولا فهمتوش؟ الصرف ديالو شنو هو؟ تنقول لك جو دوا. tu dois. وكاينه il doit. المهم نزيدها لكم دابا واخا ماشي مشكل. il doit. فهمتوا هادي راه اس. الوغ تنقول جو دوا tu dois il doit والكماله ديال لي فيرب ماشي مشكل ما عندكم ديروا بها. جو دوا هي يجب. tu dois هادي يجب عليك. tu dois يجب عليك. il doit يجب عليه. elle doit يجب عليها. واش فهمتوا؟ مثلا تنقول لك انت من هاد الفراس تنقول لك جو dois partir. Je dois partir يعني يجب علي الذهاب. فهمتوا؟ مثلا تنقول لك tu dois مثلا tu dois parler à haute voix. Tu dois parler à haute voix. يجب عليك التكلم بصوت مرتفع. Tu dois parler à haute voix. Alors هذا هو لو فيرب devoir. شنو تنزيدو غير كومبليمون في الاخر وتعطيني معنى الجمله. راه هذا هو المهم في هادشي هذا كله. هو هذا الكومبليمون تنزيدو في الاخر. اما هادشي راه غتحفظوه وتبداو تحفظوا كيلكو تيرم اي كيلكو اكسبريسيون هكا ان شاء الله باش تكونسترويو هذيك لافراز ديالكم بواحد لا ميثودولوجي اللي هي سامبل و افيكاس. ما عليكم غير تفرجوا في هذا الفيديو تقيدوا لي زانفورماسيون تبداو تعاودوهم وبارطاجيو لا فيديو مع لا فامي ديالكم مع لي زامي ديالكم مع لي زونفون اللي عندكم وليداتكم ولا اللعيبه ديال هكا. بارطاجيو مع كلشي باش كلشي ان شاء الله يستافد ويبان له راه ما كاينش حاجه اللي هي صعيبه. مهم غير الطريقه. خصك الطريقه الصحيحه باش تقدر تعلم واحد الحاجه بواحد الطريقه بواحد الحاجه اللي تعلم واحد الحاجه ان شاء الله بواحد الطريقه اللي هي صحيحه وفي واحد المده وجيزه ان شاء الله باذن الله. كان معكم من زينتي الامل اللقاء بكم في فيديوهات جايه. تنقول لكم السلام عليكم.